الله السلام عليكم، شلونكم شباب؟ طبعا اليوم جيناكم مقطع جديد. انت اللي قاعد تشاهدني الك مفاجأة، اذا دعمتني اكبر داعم تصير بالقناة، يعني تدعمني تشترك بالقناة او تحط تعليقات. طبعا يا شباب الشرط بين كل فيديو تحط لي تعليق، وبين كل فيديو تعلق لي، قلت لك تعلق لي كل فيديو، جيب لك تشارك 5 مشاركات. انا يطلع عندي منو اللي راح يشارك ومنو اللي يعلق ومنو اللي يحط like، واهم شي يكون تكمل الفيديو للنهاية، هاي اهم شي. وراح اقول لكم شنو المفاجأة الك انت المشاهد. طبعا يا شباب اولا انا صح يعني حسابي، وشكرا لكم 130 مشترك. طبعا يا شباب ان شاء الله اكثر داعم راح يدعمني او والله اذا والله العلي العظيم شهر كامل ادعم اللي يصير مصمم، والله العلي العظيم شهر كامل ادعم اللي يصير مصمم، يعني يكون مصمم top. طيب يا شباب نريد شنو من عندكم؟ نريد من عندكم، مو قلنا لكم تعليقات. المهم يا شباب نريد تكون، طبعا يا شباب المفاجأة راح ادعمك بحسابي. اذا انت حسابك ضعيف اللي هو مالت اليوتيوب، انا راح ادعمك يا شباب. والله العلي العظيم اذا صرت لي مصمم على التيك توك شهر كامل، حتى لو ادخل 1000 مشترك ادعم قناتك. peace out، كان معاكم اخوكم محمد حسن.